في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب. كثير من الناس يسأل عن الفترة الزمنية اللي يبي يحفظ فيها القرآن، اللي بيحفظ في سنة، بيحفظ في 3، في 5، أكثر. أنا الآن بإذن الله راح أقول لك. احسب معاي أن القرآن 30 جزء، وأن كل جزء تقريباً 20 وجه، 20 صفحة. إذا تبي تحفظ القرآن في سنة، تحفظ في اليوم وجهين. يمكن الواحد يستغرب يقول معقولة أحفظ في اليوم وجهين؟ في سنة أحفظ القرآن؟ أنا ما أقول لك في سنة، إذا حفظت في اليوم وجهين تحفظ في 10 شهور، عندك شهرين تراجع فيهم يعني سنة. هذه الحسبة الأولى. إذا تبي تحفظ القرآن في 3 سنوات، تحفظ في اليوم وجه، تحفظه في 3 سنوات. إذا حفظت في اليوم وجه، خلال 2.5 أنت منتهي من حفظ القرآن، عندك 5 شهور تقريباً أنت تراجع فيهم القرآن، أو 6 شهور تراجع فيهم القرآن. اللي ما عنده وقت، اللي مشغول، اللي عنده يقول حالتي الاجتماعية ما تسمح لي، أنا مضغوط، تبي تحفظ القرآن في 5 سنوات، تحفظ في الأسبوع ربع حزب، يعني تقريباً يعني 2.5 صفحة، يعني أقل من نصف وجه في اليوم. تحفظ القرآن الكريم في 5 سنوات. كثير منكم مستغرب، معقولة أحفظ وجهين أخلصه في سنة، وجه أخلصه في 3 سنوات، ربع حزب في الأسبوع يعني 2.5 صفحة، أخلص القرآن في 5 سنوات؟ أنا أقول لك نعم، هذه الحسبة التقريبية أنا قلت لكم إياها. كل واحد فيكم يختار، اللي عنده القدرة على وجهين يخلص في سنة، واللي عنده القدرة على يحفظ وجه واحد يخلص في 3 سنوات، اللي ما يقدر يبي يحفظ ربع حزب في الأسبوع. الله يعينه ويوفقه، بس الله يوفق الجميع. لكن في النهاية أنك تكون حافظ لكتاب الله سبحانه وتعالى. الحبيب المومو صاحب همة عجيبة وإرادة قوية، فعلا إنه نموذج مشجع لكل متقاعس عن حفظ القرآن. نستشعر الآن عظمة كتاب الله سبحانه وتعالى، وإعجاز كلام الله سبحانه وتعالى، وأن هذا القرآن فعلا ميسر على جميع البشر، وعلى كل المسلمين، الصغير والكبير، الصحيح والمعاق، ذوي الاحتياجات الخاصة. الله سبحانه وتعالى ييسر لهم ويختار من عباده من يحفظ القرآن. قال ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. ولا نزكيه على الله سبحانه وتعالى، الحبيب نحسبه كذلك، أن الله سبحانه وتعالى اصطفاه في الأرض كي يحفظ القرآن. وكان عندي حب وشغف أن أقابل هذا الحبيب المومو. كيف حالك الغالي؟ طيب حبيبي، أنت حفظت القرآن، والمشاهدون يسمعون الآن، حفظت القرآن، بدأت بحفظ القرآن عمرك 21 سنة، وانتهيت وعمرك 27 سنة ما شاء الله، يعني ب6 سنوات. كيف كنت تحفظ القرآن؟ ما هي الطريقة في حفظ القرآن؟ طريقة المغربية على الألواح. ما شاء الله. كان الشيخ هو يكتب لك؟ من هم مشايخك؟ من الذين حفظوك القرآن؟ 2. نعم. ما شاء الله، هم الذين حفظوك القرآن. ما شاء الله. هو كان يكتب لك الألواح وأنت تقرأ.
حتى حفظت القرآن الكريم ما شاء الله. وجدت صعوبة؟ ختم الأولى صعبة. الختمة الأولى كانت بعض الشيء صعبة. الثانية أسهل شوي. الثالثة كانت سهلة خلاص، أنت ختمت. أما الرابعة فأتقنت حفظ القرآن، ختمت 4 ختمات ما شاء الله تبارك الرحمن. كم كنت تحفظ في اليوم؟ يوميا كنت تحفظ؟ ختم اليوم 8. و3 أمر. حبيبنا أبو الحبيب، من الذي شجعه على حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى؟ الله سبحانه وتعالى. الله أكبر. الله أكبر. احنا درنا السبب والله تعالى هو كمل عليهم الحمد لله. ما شاء الله، نعمة، هنيئا لك. هو الكبير من أبنائك؟ نعم ستي. سؤال مهم جدا يا عم أبو الحبيب. نعم. بعد ما حفظ القرآن كيف كان أثر القرآن على بيتكم، على منزلكم، على حياتكم؟ تخلينا واحد النور، تخلينا للبيت رحمة الله. النور دخل النور إلى البيت. البيت رحمة الله، والأسرة كاملة ماشي غير الحمد لله. الله أكبر. الحمد لله. واحد العدد المغاربه الحمد لله كيقولوا الحمد لله بلي احنا مغاربه وعندنا بحال هذا اسمه في المغرب. نعم ما شاء الله يفتخرون به. نعم. الحبيب الغالي، في اليوم كيف تراجع؟ ما هي الأوقات التي تراجع بها القرآن؟ في الصبح. في صلاة الصبح. أنت تراجع لوحدك 5 أحزاب في البيت لوحدك، لما تنتهي تنام. صح ولا مش صح؟ بارك الله فيك، بارك الله فيك. جاهز للاختبار؟ نريد أن نختبر الحبيب المومو. جاهز للاختبار ولا غير جاهز؟ إن شاء الله. قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين، نور على نور لنا درب السعادة كل حين، منه شفاء للصدور برهانه بين السطور، وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الأمين. السؤال الأول في الاختبار، جاهز؟ بإذن الله. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين، ولا يقولون يقتلوا في سبيل الله فلا يحيون ولكن يشركون. ما شاء الله عليك، الله يبارك لك. السؤال الثاني، ولمن خاف مقام ربه جنتان. فيخاف مقام ربه فيقول كلمات وتعافيا فيقول كلمات فيما يهديها فيقول كلمات فيقول مكانها فيقول كلمات متكئين أبوك مثلا من سقوطه فيقول كلمات. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. سألته في هذه السورة ولمن خاف مقام ربه جنتان في سورة الرحمن، فقرأ ولم يخطئ ولا خطأ تبارك الرحمن حتى وصل ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان.
هذا هو إعجاز القرآن، هذه رسالة لنا ولكم. أسأله في القرآن ولا يخطئ، حياته كلها القرآن. ما جاء الوقت الآن أن نبدأ بحفظ القرآن؟ ما جاء الوقت الآن أن نتقرب إلى القرآن؟ هذا نموذج الآن قابلناه. أرجوكم نقتدي بهذا النموذج ونحفظ أبنائنا القرآن. المغرب دولتنا كلها تفتخر بهذا الولد، لا والله مو المغرب، كلنا كمسلمون نفتخر بهؤلاء النماذج. لو سألنا أنفسنا سؤال: كيف تلقى النبي صلى الله عليه وآله وسلم القرآن؟ الجواب أنه تلقنه من جبريل عليه السلام. كان ينزل جبريل عليه السلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيلقنه القرآن. من بعد أن يتلقنه النبي صلى الله عليه وآله وسلم يلقنه إلى صحابته رضوان الله عليهم. يتقن الصحابة القرآن ثم ينقلونه بإتقان إلى التابعين حتى وصل إلينا باختصار هذا القرآن بإتقان، من متقن إلى متقن. فمن القواعد الأساسية المهمة لمن أراد أن يحفظ القرآن، واللي عزم الحين الحمد لله أن يحفظ القرآن، أن يحفظ القرآن على شيخ متقن جدا. وهذا متوفر عندنا في الدول العربية ولله الحمد. القراء المتقنون، المشايخ، المحفظون كثر جدا. فإذا أردت أن تحفظ القرآن اختار لك واحد، إما أنك تروح للمسجد تختار لك أيام معاه تحفظ عليه القرآن ويصحح لك القرآن، أو أنك أنت يأتيك إلى البيت في أيام متعددة وتحفظ معاه كتاب الله سبحانه وتعالى. لا أحد يقول اليوم أنا بليغ في اللغة العربية. البليغ في اللغة العربية وأبلغ البلغاء في اللغة العربية لا يستطيع أن يحفظ القرآن لوحده، لأن كتاب الله سبحانه وتعالى قرآن. كتاب الله سبحانه وتعالى كلماته مختلفة تحتاج إلى تصحيح من معلم. أنا أعرف ناس يعني حفظوا القرآن هم توم، يعني هم من سني وحفظوا كتاب الله سبحانه وتعالى، ولكن كان اجتهاد شخصي منهم في البيت وفي المسجد من غير شيخ حفظوا القرآن. لما كنا نخرج مع بعض ونسافر ونسمع مع بعض القرآن وجدت أن حفظهم كله خطأ، لأني مثل ما قلت لكم اليوم كلمات القرآن مختلفة. وأنا بأشرح لك مثلا يوم واحد لو يفتح سورة هود وبيقرأ من آية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. في القرآن لو قرأ واحد يعرف يقرأها مجراها ومرساها، وهي القراءة الصحيحة مجريها ومرساها. أعطيك مثال آخر. لو ذهبت إلى سورة سبأ، وهذه أنا سمعتها من واحد حافظ القرآن ووجدت عنده هذا الخطأ. قرأ فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ما قال ذواتي، قال ذواتا، وهي مكتوبة ذواتا ولكن ما قرأ السكون. فلذلك القاعدة الأساسية والمهمة إذا أردت أن تحفظ القرآن أن تحفظ القرآن على ملقن وشيخ، حتى إذا انتهيت من القرآن تكون مطمئن أنك حفظت هذا الكلام بطريقة صحيحة. وأيضا مع أحد النماذج القرآنية في جمهورية مصر العربية الذين نستمتع معهم ونحن جالسون معهم، وهؤلاء المتقنون حفظت كتاب الله سبحانه وتعالى بإتقان. الجلسة معهم حقيقة رائعة. معي الشيخ ضياء، عرفنا عن نفسك. ضياء سليمان سيد سليمان، ما شاء الله، طالب بمعهد القراءات بمنها في مرحلة العالية. ما شاء الله ما شاء الله. أنا سألت الشيخ ضياء قلت له ما شاء الله متى حفظت القرآن؟ قال لا أنا حفظت القرآن وأنا سني كبير. قلت له ما شاء الله كم عمرك يعني بدأت تحفظ القرآن؟ فقال بدأت عمري 9 سنوات وانتهيت عمري 11 سنة، سن كبير ما شاء الله. هذا بالنسبة لنا سن صغير جدا. لا بالنسبة احنا لنا كبير. الله يبارك فيك يا شيخ ضياء. نبدأ على طول اللقاء بالاختبار واختبار إتقان الشيخ ضياء في القرآن. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين
المنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. طب أكمل بقى. أنت عايز أي وحدة؟ هي ذكرت كم مرة في القرآن؟ هي ذكرت مرتين. في أي سورة وأي سورة؟ هي ذكرت في التوبة وذكرت في التحريم. ما شاء الله، عايز التوبة بقى. ما شاء الله تبارك الرحمن. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة. الإتقان الذي وصل إليه الشيخ ضياء لم يأتي هباء، وإنما جهد كبير في هذه الرحلة القرآنية حتى وصل إلى ما وصل إليه. أنا أسأله في المتشابهات في القرآن ولكن يجاوب بشكل سهل جدا. الآن سترون الإتقان أكثر وأكثر بإذن الله. شيخ ضياء، أريد الآية 92 في سورة يوسف. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. الآية 80 في سورة الأنعام. وحاجه قومه تبارك الرحمن. قال أتحاجوني في الله وقد هدان. ما شاء الله. الآية 88 في سورة النساء. 88. فما لكم في المنافقين فئتين. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا الإتقان أنتم رأيتموه، هذا ليس إعجاز، ولكن شخص أصبحت حياته كلها مع القرآن، في بيته القرآن، في المدرسة القرآن، في الكتاب القرآن، مع الشيخ القرآن. هو يريد أن يكون من أهل الله سبحانه وتعالى، أن يكون من المتقنين، أن يكون حافظا للقرآن، ليس حافظا عاديا وإنما متقن. إذا ضاعت المصاحف قدر الله سبحانه وتعالى حصلت حرب على هذا القرآن. أسأل الله سبحانه وتعالى لا يأتي هذا اليوم، ولكن نعرف القرآن من هؤلاء الحفظة وهؤلاء المتقنون. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكثر من أمثالهم. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب وحدنا